أسماء الأيام والأشهر باللغة الصينية سهلة جدا. الأسبوع شين تشي أسبوع. أوكي، فنضيف العدد من 1 إلى 6 مع شين تشي فيصير اسم يوم من أيام الأسبوع. أوكي، انظر، شين تشي إي، شين تشي أر، شين تشي أر، شين تشي سان، شين تشي س،星期四，星期五，星期五，星期六，星期六，星期天，星期天。وله كلمة أخرى أيضا، 星期日，星期日，日. أوكي، فهذه أسماء الأيام يجب أن تحفظها جيدا.